بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي أتراك بعد الإيمان بك تعذبني أم بعد حبي إياك تبعدني، أما رجائي لرحمتك وصفحك تحرمني، أما استجارتي بعفوك تسلمني، حاشا لوجهك الكريم أن تخيبني. ليت شعري أن الشقاء ولدتني أمي، أم للعناء ربتني، فليتها لم تلدني ولم تربني، وليتني علمت أمن أهل السعادة جعلتني، وبقربك وجوارك خصصتني، فتقر بذلك عيني وتطمئن له نفسي. إلهي هل تسود وجوها خرا ساجدة لعظمتك، أو تخرس ألسنة نطقت بالثناء على مجدك وجلالتك، أو تطبع على قلوب انضوت على محبتك، أو تصم أسماعا تلذذت بسماع ذكرك في إرادتك، أو تغل أكفا رفعت الآمال إليك رجاء رأفتك، أو تعاقب أبدانا عملت بطاعتك حتى نحلت في مجاهدتك، أو تعذب أرجلا سعت في عبادتك. إلهي لا تغلق على موحديك أبواب رحمتك. إلهي نفس أعززتها بتوحيدك، كيف تضلها بمهانة هجرانك، وضمير انعقدت على مودتك كيف تحرقه بحرارة نيرانك. إلهي أجرني من أليم غضبك وعظيم سخطك، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا جبار يا قهار يا غفار يا ستار، نجني برحمتك من عذاب النار وفضيحة العار إذا امتاز الأخيار من الأشرار وحالت الأحوال وهالت الأهوال، وقرب المحسنون وبعد المسيئون، ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.